أي شعار أيوه. اللواء عبد الله كمال لجهوده، هو زارنا لجمعيتنا، اطلع على همومنا ومشكور جدا. واحنا بنعرف عن اللواء الدكتور انه اقوال وافعال، فهو زارنا واول محافظ بزور جمعيتنا وبيهتم وبيطلع على همومنا. والحمد لله انه هياتنا احنا وقعنا اتفاقيه بمبلغ 35,000 لنقوم بتجهيزاتنا في الجمعيه. فكل الشكر لمجموعة الاتصالات الفلسطينية، للدكتور اللواء عبد الله كمال وكل إنسان ساهم في إنجاز هذا نجاح هذا الموضوع. وبنشكر الأخ فيصل سلامة أيضا ساهم معنا وساعدنا. وبنشكر كل إنسان بيساهم في دعم البرامج النسوية ودعم مؤسساتنا لتطويرها لإنجاز مشاريع النسوية. بنشكر الجميع وإن شاء الله نتأمل المرات القادمة تكون فيها نجاح وإنجاز، وتكون دولتنا الفلسطينية مستقلة وعاصمتها القدس الشريف بقيادة الأخ والرمز رئيسنا أبو مازن حفظه الله. يعني أولا نحيي مجموعة الاتصالات لما تقدم من خدمات لفئات فعلا هي بأمس الحاجة لهذا العون. مجموعة الاتصالات تقوم فعلا بدور كبير في إطار المسؤولية الاجتماعية، ونحن على درب التواصل مع مجموعة الاتصالات. وأخي عماد المسؤول عن هذا الملف جاء اليوم مشكورا ومرحبا به أجمل ترحيب في محافظة طول كرم، في هذه محافظته، كي يقدم يد العون لجمعية هامة من جمعياتنا في مخيم طول كرم المركز النسوي. وهناك خدمات بالتأكيد مستمرة لهذه المحافظة، لما تشكل هذه المحافظة من أهمية على الكثير من الأصعد. أول شيء بحب أشكر عطوفة المحافظ اللي هو صديق عزيز لمجموعة الاتصالات الفلسطينية. والحقيقة اليوم هي الزيارة تندرج تحت محورين. المحور الأول اللي هو توقيع اتفاقية لجمعية نسوية أتت من خلال المحافظ، وإحنا تبعناها من خلال المحافظ، مشكورا هو على قيام بدوره في هذا الموضوع وإيصالنا مع هذه الجمعية. والأمر الآخر اللي هو يتعلق بشرح استراتيجية مجموعة الاتصالات الفلسطينية للمسؤولية المجتمعية، وين إحنا ممكن نتلاقى مع المحافظة. هنالك العديد من القضايا طرحت من خلاله، وإن شاء الله إحنا سوف يتم تدارس هذه الأمور اللي أرسلنا إياها أو اللي حكى عنها، وإن شاء الله حيكون توافق في طول كرم. مع العلم إنه إحنا يعني في طول كرم أو محافظة طول كرم إحنا اليوم أو خلال الأيام القادمة خلال يوم 20 شهر حيكون عندنا وضع حجر الأساس لمبنى المضمار الرياضي الأول اللي حيكون في طول كرم في جامعة خضوري. هذا المضمار حيمثل جزء كبير أو سيكون مثابة شيء كبير للشعب الفلسطيني، لأنه هو المضمار الأول اللي على مستوى فلسطين اللي حيكون في ألعاب القوى والماراثون وكلها. وهذه حتخلق كمان جو يعني نشط في زيارة طول كرم من كل المدن الفلسطينية.